انا كنهضر معاكم والبلطاجيه ديال المخزن تابعاني. المهم هذاك الفيديو راه تحيد لان فيه السبان وفيه الهضرة خايبه، مسحته. اصدقائي انا يلا جيت هبط جاي من المدينة طالع للدار باش ن préparer في الحوايج ديالي. ولكن راه باقا معركة. واحد خيي عنده واحد 10 مليون ديالي دابا انا ما عطاش ليا بهاد الليل، غندير معاه شي مصيبة. انتم اصدقائي ها هي عندي ال départ la date le 9 هذه باش تقطعت اليوم. عندي انا نقرا عليكم ال départ ديالي. غنوقف امام القصر الملكي، وخا ممنوع الوقوف غنوقف، علاش يوقفوهم انا ما نوقفوش. امام باب القصر الملكي واقف كنهضر امام باب القصر الملكي. اصدقائي الطيارة عندي في le 12 12 السبت محمد الخميس. المهم الطيارة غدير départ مع 11 اصدقائي. ها هي هذه ال billet اصدقائي، ها جواز السفر اصدقائي، ها ال billet، ها جواز السفر. يعني اصدقاء ديالي هاد البلاد bye bye، صالحاش ليا، ما صالحاش نعيش فيها. هذه بلاد ديال القوي ياكل الضعيف، بلاد فيها ولاد الحرام، بلاد ديال ولاد الحرام. مع احترامي للشهاد للشرفاء في هذا الشعب رجال ونساء، اقسم لكم برب العزة خوتي داكشي اللي درت قبيلة في الكوميساريه والله كلشي دريوش تيعتقني، حيت حوايج لهم تيريو فيا بالسلاح. وعباد الله كنقولوا الوكيل والوكيل العام وتيريو فيا. هاد البلاد ما فيهاش قانون، هاد البلاد ما فيهاش قانون. هادي غابه، هادي غابه، مول الغابة ما نصفناش. انا ما تنصفتش، انا في هاد الغابة ما تنصفتش، انا في غابه، هاد الغابة اللي ما نصفتنيش وما نصفتش ولادي، ما عندي ما ندير بهاد الغابة. سمحت في ولادي خليهم في المغرب، سمحت فيهم ما غنديهمش، غادي بوحدي طالب اللجوء السياسي احد الدول، ويخ من هاد البلاد ويخ منا واللي يجي منها. لو كان بخياري انا نتخلق في هاد البلاد نقول يا ربي ما تخلقنيش في هاد البلاد. وكان خياري انا نكون عربي، عربي هاد العرب ما عنديش، انا ما باغي، ما عندي ما ندير بيهم. اش هاد البلاد هادي؟ واش بلاد فيها الجامع وفيها القران؟ قال لك يحكموا بالقران، قال لك عندهم امير المؤمنين. فين هو امير المؤمنين؟ فين هو؟ وريوني هاد امير المؤمنين فين هو؟ فين هو هاد امير المؤمنين؟ شنو الظلم؟ كاين الظلم. اي مسؤول كتمشي عنده في هاد البلاد كيقول لك، اي مسؤول في هاد البلاد تمشي عنده كيقول لك الاسرة الملكية هي اللي ساقه صندوق المقاصه، كيقول لك الملك اللي مدير هاد الشفاره، انا حاكموني، انا عدموني، قتلوني. اي مسؤول، العمال، الولاة، المستشارين، المسؤولين ديال الجيش، المسؤولين ديال الدرك، المسؤولين ديال القضاء، اللي مشيتي عنده يقول لك الاسرة الملكية سرقات صندوق المقاصه. حتى واحد ما باغي يحاكم شي حد، حنا في غابه، الملك ما باغيش يحاكمهم، هما كيقول لك الملك وربعته كيقولوا على الملك كلام. شنو ما قلت، حتى واحد ما جداني، حتى واحد ما حاكمني، حتى شي واحد. ولهذا انا والله ما نخاف. قرطاس باغي السلاح فيا، ها السلاح تيريو فيا الدم، طلق الدم نموت، وانا باغي نموت شهيد. انا نتمنى الشهادة نموت على هاد المفسدين دوك اللي كيمشيو يحاربوا عند معطفين. راه عندكم هنا، حرروا بلادكم بعدا، تحرر البلاد من الفساد والاستبداد. هاد البلاد ما محراش من الفساد والاستبداد، هادي بلاد الظلم، هادي بلاد الظلم. بلاد الفساد بامتياز. كترضى علينا امريكان حيت كدي لنا رزقنا، كيرضى عنا الاتحاد الاوروبي حيت تمدي لنا رزقنا. هاد البلاد فيها الظلم، هاد الدولة دولة فساد. راضين عنا الدول الخليج حيت كيجيو ينعسوا مع الضحية ديال هاد البلاد، ديال البنات ديال المغرب. فساد كثير وكبير اصدقائي، فساد كبير وكثير في هاد البلاد بكل صراحة. هنا لوبي، عصابة، كلشي كيسرق. وقبيله commissariat قال لي صاحب المسطره غنديرو، وقلت لي تاش المسطره، نتوما كتغمقوا على هاد الفقراء ديال هاد الشعب، وما عندكم لا قانون لا والو في هاد البلاد، كلشي شفار. هذه دولة فساد. الدولة المغربية دولة فساد، الدولة المغربية دولة فاسدة، فيها عصابة تحكمها عصابة إجرامية من كبيرهم إلى صغيرهم. حاكموني كلشي ولاد الحرام، كلشي شفار، العمال، القودات، الولاة، المسؤولين، أمناء أحزاب. كنهضر على المباشر أصدقائي، لأنني قليل يوم في المغرب عندكم، ما عمري غنبقى ندخل لهاد البلاد. هاد البلاد فيها الظلم، فيها الظلم، فيها الظلم. سمحت في عمران ولدي، ما غنبكيش انا اليوم، ما باغيش نبكي. سمحت في عمران ولدي، عنده 5 سنوات، نهار 14 فهاد الشهر 11 غيكمل 5 سنين. فاطمة الزهراء عندها زيادة في 7/3/2001، وبوتينه اختها فرق ديالها هي وياها بسنتين. يعني سمحت في ولادي وفي الام ديالي اللي هي اعز من ملك في هاد الدنيا. مازال امي راه كترضي عليا وكتشوفني وكنبوسها وكتعنقني وتدعي معايا. اما هاد البلاد ما والو، لا مالك ولا دوك الشفاره اللي معاه والو. انا ما داروا معايا في الملف ديالي والو، ولهذا انا ما خايش منكم، كنقول لكم ها انا فين كاين. شو تتابعني واحد شفار ناهب المال العام بالسيارة من الصباح تابعيني. واش انا business؟ واش انا كنبيع ونشري كوكايين؟ واش انا شفار قاضي التحقيق؟ ما انا قاضي التحقيق، ما انا مستشار الملك، ما انا عامل مواطن فضح الفساد من 2002 الى هذا. مستعد يخلي ولادو على الظلم اللي في هاد البلاد. واحد مات، محسن فكري مات، انا ما غنموتش. هاد ولاد الحرام عصابة في هاد البلاد. انا غادي لدولة، دولة اللي طلبت فيها اللجوء السياسي، هي غتكون مفاجاة لكم اصدقائي صديقاتي، ما نقولش لكم سميتها، رغم جاوني 5 الفيزات من 5 دول، دولة وحده، 2 دول اوروبية وجوج دول ماشي اوروبيين، ولكن الدولة اللي غادي لي انا غتكون مفاجاة اصدقائي، ما بغيتش نقول لكم. يعني ظلم كثير وكبير. واش اللي مشيتي عنده كيقول لك هاك الفلوس، البنك البطال والمخزن صيفط لي البنك الشعبي، اتصلت بيا الشفاره صيفطوا لي البنك الشعبي، البنك الشعبي اتصلت بيا من الرقم ديالها.